يا ابن الحلال رد علي يقول لي ايمت راح اجي على هولندا. طق قلبي من الانتظار، زوجي صار له سنة وشهرين ولحد الان ما اخذ اقامة. عليكي بالصبر، كلياتنا عم نستنى اقامات، كلياتنا عم نستنى لمشمل، كلياتنا عم نستنى نجتمع باحبابنا. الله يصبرنا بس. جوزك صار له سنة وشهرين، اذا ما عنده بصمة قربت كتير اقامته، بجوز اسبوع اسبوعين ثلاثة ياخذ الاقامة وخلاص القصة. اما اذا عنده بصمة يمكن يبرك له فترة تانية صغيرة لياخذ الاقامة. اذا عنده بصمة قوية، بصمة دبلن في غير محل، فهذا الشيء راح يأخر اقامته كمان. الوضع في هولندا هيك صاير يا اختي، الوضع في هولندا والله عم طول، من ناحية الإقامة، من ناحية لم الشمل، من ناحية البيوت، من ناحية كل شيء. الوضع بهولندا الوضع على حاله، ما هو إقامة 5 سنين وكله نظامي ولم شمل على إقامة ال5 سنين تمام، ولكن الوضع والله عم طول، والله الإجراءات عم تطول حسب حظ كل إنسان. يمكن يجي إنسان ياخذ إقامة ب6 شهور، يمكن إنسان ياخذها بسنة، يمكن إنسان يطبق ال15 شهر ياخذها. يعني الله العليم. حتى اللي عنده بصمة يمكن يكسر بصمته على ال9 شهور، يمكن يكسر على ال6، يمكن يكسر على 11 شهر وياخذ الإقامة بعد فترة تانية، مثلا بعد كسر البصمة بشهرين، بعد كسر البصمة ب4 شهور، بعد كسر البصمة ب8 شهور، حسب الحظ. يعني أنا إنسان دخلوا معي ناس نحن دخلنا 10 بنفس الوقت، واحد مننا حصل على الإقامة على ال6 شهور وأنا صليت 8 شهور كمان. كذلك الأمر، ما بتحسني تحكمي تقول لي طق قلبي، بدك تصبري نفسك. هولندا معلقة كبير، مثل ما بقول نحن الحلبية هيك بنقول، معلقة كبير بالانتظار. بدك تستني وتصبري نفسك، فهمت علي؟ والله يكون في العون، والله يجمعك في احباب قلبك. يعني هلا ان شاء الله اذا ما عنده بصمه مثل ما حكينا سنه وشهرين، شهر تاني ان شاء الله بالكتير يطبق ال15 شهر راح ياخذ الاقامه. وبعد الاقامه ان شاء الله من 6 شهور لل8 ل9 شهور ان شاء الله بالكتير بلم لكم شمل وخالص قصتكم. هي امه وهي ابوها، هي الصراحه وهي الحقيقه اللي في هولندا. وربي يسعدك اختي ويسعد جميع المتابعين حبايب قلبي، ربي يجمعكم في احباب قلبكم. السلام عليكم.